شلونكم؟ أنا اليوم مو خواتي وياي على حساب. اليوم الفيديو فيديو أسرار، فيلا نبدأ. أول سر، السر الأول خلي أطلعه. تعالوا خلي شوفوا، هاي اكو هنا. هسه اني حفظه. اول شي صاروخ، هدار فلوس، هدار هذا، عيدها اذا ما نجحت. بقى صار هذا اكو فلوس، خلي اخذ. لا لا ما اخذ. بقى اكو هنا شغلة، هاي ورقة شايفينها. لذلك ننزل هاي، ندوس هيجي، نروح على الطابق الثاني. السر الثاني نروح من هنا نوقر هاي السمكة، نلقى هاي الورقة، نروح وندوس هاي اللوحة. هاي شوفوا هاي اللوحة، ندوس عليها. هاي ورقة وين نحطها؟ نحطها هنا، ينفتح لنا مكان. بس شلون نفتح هاي؟ هاي اكو ورقة نفتحها هيجي، نلقي رقم، نلقى 2 1 8 2 8. هاي نفتح لنا هذا. السر الثالث، خلينا نروح من هنا، اكو ننقر هاي، نلقى اكو طابوقة ندوسها، واكو طابوقة هنا ندوسها. بعد وين نسيت، اكو هنا ندوسها، نوخر هذاني، ينفتح لنا هذا المكان، ينفتح لنا هذا المكان. هسه ننتقل على السر الرابع. هسه احنا انتقلنا للسر الرابع. تعالوا خلي اراويكم ويا السر. احنا هسه نريد نفتح هاي الباب، بس شلون؟ نوخر هاي المسارية كانت هنا، ندوس على هاي الدقمة تصير هاي حمراء، نوخر هاي، ندوس هاي، نفتح هذا الدولاب، نوخر هاي، ندوس هاي، 8 6. حدار هنا، هاي الدقمة هنا ندوسها، حدار اكو دقمة ورا هاي ندوسها، انفتح لنا شغلة، انفتحت لنا هاي، انفتحت هاي هيك تستوي. انطب نلقى هذا المكان الحلو، هنا شغلة، هنا هنا، انطب للمكان، ندوس هاي، نلقى هذا المكان. الله كلش حلو، كلش يخوف هذا المكان يعني. هاي لعابة صغيرة، هاي خيارة ما ناخذها لأن خاف تسوي لنا الشغلة. خلينا نروح ننتقل إلى السر الخامس. هسه احنا وصلنا للسر الخامس بهذا المكان. نفتح هاي، نسوي هيك، نخر هذا، نلقى جوهرة. ننتقل إلى السر السادس. هسه احنا بالسر راح نشوف السر الخامس، ما السادس. ها صدق السادس، السر السادس. أول شي نروح هنا، نلقى هاي علامة، هذا هاي وهاي، نروح من هنا لحد ما نوصل لهنا. بالبداية ناخذ هذا، نوديه على مكانه، هاي على مكانه. هذا انا وداني بقى. شو لقيت؟ هاي شنو؟ يا شنو هاي؟ حصان. شنو هذني؟ احنا نحقق الامنيات. بس انا ما اريد امنية، راح اروح. ننتقل الى السر السابع، مدري السادس. هسه احنا انتقلنا للسر السابع. احنا هسه لقينا هذا الصندوق، نفتحه نلقى هاي، ناخذها ونحطها بهذا المكان. سووا حفلة غلط وياهم، سووا حفلة. ايه حفلة حفلة حفلة. خلنا نطلعهم من هنا. دن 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 دن. هسه احنا بالسر الثامن. خلينا نشوف، ننتظر شغلة تجينا. لا مو هاي. هاي شو وقت تجي؟ ايه اجتنا. نفتحها نلقى هاي، ندوس على هاي، نسويهن كلياتهن نفس الشي. يعني هذا الوردي هيجي كلهن نفس اللون نفس الشكل. ينفتح لنا هذا، فتح، ندوس هاي، نلقى هذا المكان الحلو كلش. حتى نقدر نغيرها، إذا سويناها هيجي تتغير هاي الجامة تصير هيجي. يعني إذا غيرناها من هاي الحمرة هيجي، هيجي حلوة، خليها هيجي. هسه انتقلنا للسر التاسع. نوخر هذا المخاط وندوس هيجي، نقبض، نفتحها، نلقى هذني. السر وراه هو العاشر، ومن بهذا المكان نلقى هاي، نسوي هاي تصير سهلة. السر سر 11. نفتح، ناخذ هاي، نسوي هيك يصير كرسي. 12، سر 12 صارت هاي. سر 13. خلينا نصعد هنا، نفتح هاي، يطلع لنا عنكبوت. عنكبوت بس ما اريده، جوز اسوي له شغله خافون. بقى نلبس هاي، هيك تسوي وي كلش حلوة. هذني السرار. سر 14. هاي الشجرة ندوس عليها، نوخر، ناخذها هاي، واكو هنا شغلة بالمي ناخذها. هذني طبعا هذني انا راح اجمعهن. وهمينة اكو هاي وحدة هنا، خليهن هنا. وهمينة اكو وحدة بهذا المكان. هالدار ناخذهن كلهن. هادشي هالدار نحط وين؟ هاي هنا، هنا، هاي هنا، هاي هنا، هاي هنا. بقالنا اثنين. هاي اكو وحدة من الماي، هاي بالماي. بقالنا بس وحدة. وين؟ ندوس على هذا المكان، ينفتح لنا هاي، ناخذها، هيك نسوي، نكسرها، يطلع لنا هذا الحيوان الغريب، غريب وعجيب. سر 15. نفتح هذا الدولاب، ناخذ هاي. بس مو بس هيك، هذا كسر. ها هي، لا، اكو بعد. نوخر هاي، هاي ناخذها، راح احطهن هذا المكان. هسه نوخر هذا الأوراق، ندوس هذا، نلقى هاي، ناخذها، نرجع لهذا المكان، ناخذ هاي وهاي، نروح نوخر هذني، ندوس هاي، نوخر هاي، ندوس هاي، نوخر هاي، ندوس هاي، يفتح لنا مكان. هاي نحطها هنا، هاي نحطها هنا، وهاي نحطها هنا، والأخيرة ونحطها هالدار. طلع عنا، يلا واخر يا دخل، طلع عنا هذا الآلي. سر رقم 16. خلينا نطب هنا، نلقى هاي كرتونة، طلعها وخلها هيجي، نلقى هذا الحصان الغريب. غابة حلوة. خلينا نفتح هذا. كان طالع بس لا يعرف ما يريدون نلبس. أريد أشتري لي شغلات يعني، يلا ما أريد. سر 17. نروح من هنا، نلقى هاي، نحطها بهذا المكان. هنا ايه، نروح على هذا المكان، نلقى في هذا المكان، ناخذها نحطها هنا، نروح نلقى هاي قوقعة، نحط هاي القوقعة هنا. خلنا بس قوقعة واحدة، نوخر هذا مو عبالك وتضميها، نفتحها، ناخذ هاي، ناخذها نحطها بمكانها. هذا نفتح لنا هذا الخطوط، طلع لنا أشياء. خلي أطلعهن الأشياء أحسن تشوفوهن. طلعنا هذا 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 هاي، خلي ألبس هاي. لا أجرب ألبس، لا هاي هاي وهاي. أنا مضحك. السر 18، 18. السر 18 هو هذا السر، هذا المكان يعني هذا المحل. تلقون هاي الدقمة، ندوس عليها يطلع لنا هذا. اكو هاي اللوحة، ندوس عليها يطلع لنا هذا الكأس. لهنا وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتدوسوا زر اللايك. بعد سلامة.